بس. ايه يا ندى؟ ما بتاكليش ليه؟ لا يا حبيبي، ما انا باكل اهو. ازاي بتاكلي بقى؟ طبقك فاضي. هاكل حاضر. يا حلاوتكم، انتوا هتفضلوا قاعدين لي كده بالموبايلات؟ ايه النظام اللي انتوا فيه ده؟ عايز اقول لكم معلومه، اللي بيمسك الموبايل على الاكل بيجي له قصر هضم. طب بابا واحد صاحبي بس بعت لي مسج وهرد عليه وهاكل كل الاكل ده. وانت يا ست هانم هتفضلي ماسكه الموبايل على طول كده ولا ايه؟ انما انا باكل اهو. باكل اهو قال. طيب ايه رايكم كلنا كده بربطه المعلم نروح لبيجا ناخدها ونطلع على النادي نقضي يوم كلنا سوا؟ دي فكره روعه، انا كده كده عندي لعب كوره هناك. وانا موافقه بس بشرط صغير. ايه؟ تديني شويه فلوس كده اروح اعمل شوبينج من معرض النادي. مش معقوله، مستغله. هي يا ندى رايك ايه؟ لا معلش يا شيف، مش هعرف اروح معاك، وروحوا انتوا. نروح انا ايه وبرضه ما بتاكليش؟ لا انت هتيجي معانا. يا ماما والنبي عشان خاطري مش هنعرف نروح من غيرك. يا ماما مش هنقدر نروح من غيرك. هات اللي في ايدك ده. ايه يا بابا ده؟ خليك معانا شويه بقى. انا هقوم البس واحضر لك لبسك واجهز لك كل حاجه. انت كمان ما يلا. هنروح. يس. يلا. اشترك في باقات واتشت الشهرية بتبدأ من 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنوية بتبدأ من 149 جنيه و99 قرش.